على بالي باللي la recette تاع قلب اللوز ما تنجح لكمش في الدار. اليوم جبت لكم recette شابه وسهلة باش ديروها في الدار وتنجح لكم ان شاء الله. باش تنجح لكم la recette لازم تبعوا les astuces خطوة بخطوة. درنا كيلو سميد حرش، نزيدو 700 غرام سكر، ونزيدو قرصة ملح، وندو السميد تاعنا لل pétrin ونخلطوه. دوكا نخلطو السميد والسكر لمدة 5 دقائق. ورما خلطنا السميد والسكر مليح، دوكا نديرو 150 غرام بين الماء والمزهر، نفرغوها على 3 خطرات. مور ما خلطنا ال mélange تاعنا مليح، دوكا واش نديرو؟ نخلوه في sachet، نغلقوه bien ونخلوه يبات الغدوه من داك، باش السميد هذاك والسكر يشربوه مليح، والسكر هذاك يذوب كي نخلطوه deuxième fois يتعلك ويجينا شباب. يعطيكم الصحة. مور ما شمخنا السميد تاعنا والسكر وخليناهم يباتوا، اليوم راح نكملوا deuxième étape تاع الماء والمزهر اللي نزيدوهم في السميد تاعنا. نخلو السميد تاعنا يتخلط 5 دقائق قبل ما نديروا له الماء والمزهر تاعنا. دوكا نزيدو نفرغوا الماء تاعنا والمزهر على 3 خطرات، نخلوه يتخلط لمدة 10 دقائق. دوكا ندهنوا السنيوه تاعنا بشوية سمن وشوية زيت. دوكا نديرو قلب اللوز تاعنا سنيوه. دوكا نشمخ يدي بشوية ماء ونمشي قلب اللوز تاعي في سنيوه. دوكا نليسيوه بال coupe-pâte. دوكا نطراسيو قلب اللوز تاعنا. كنبداو ندهنو قلب اللوز تاعنا بالسمن. نروحو نطيبو قلب اللوز تاعنا على 200 درجه. خلو قلب اللوز تاعنا يطيب حتى يتحمر من les côtés مليح، ومن بعد نحيوه، نقسموه مليح، ونعاودو ندهنوه بالسمن، ونعاودو نرجعوه حتى يتحمر مليح من الفوق، ونجبدوه ونشربوه بالشربه تاعنا وتكون باردة. لازم قلب اللوز تاعنا يكون سخون والشربه تكون باردة. Bon، هاي لك résultat تاع قلب اللوز تاعنا. هذا خدمناه à l'avance وحنا قطعناه بالعاني باش نشوفوا la texture تاع قلب اللوز تاعنا. هاي ليك شابه، حنا حبينا نديروه عالي بالعاني. هذه هي la recette تاعنا خوتي، بنه ولا اروع. نقول لكم حاجة، ال meilleure في الكره الارضية. صح، golden جعفر golden كدايا. ما فهمتش بيها، وحاق سلعه خوتي، والله وحاق سلعه. خونا جعفر قاسم، تحياتنا. هاوليك جعفر قاسم تاعي. عليك ياخذ راي، انا واش نقول يدير يا اخي، تاخذ الراي من الاخر. خويا انت. انا ما يديرش الريسه حتى نرضى عليها انا. انا حندهن، حندهن. حتدهن. اه، حندهن، ندهن. هذاك راح يبدا.